Azoulay Mdekal, j'espère que vous allez bien. Atasdegouni di Southern, avec notre même vidéo un tutoriel sur le logiciel de montage Skhdama. Qui personnellement Skhdama un logiciel simple et pratique. Ismis Camtasia Studio 9. Donc بلا العضيل غنعدي على البيسي او نسكن فيه نقلحو اللوجيسيال كاع ايطاب باغ ايطاب. قيم فيه Azoulay Mdekal, اقلع sur le PC donc راهو نسكن فيه نقلحو اللوجيسيال كاع Camtasia 9 en 2019. Donc Mdekal c'est très simple. تكليكون اللوجيسيال اللي ولدناك اون كليك دو فوا ديالها اللوجيسيال كاع زمر ما تيليشارجي سي غراتوي تكشم دار جوجل تخمم تيليشارجي كامتازيا غراتوي ديالها تيليشارجي اليز فوالا تاك الانترفاس اللوجيسيال اسما توالي نتا لا بروميير فوا سي با لا بين تخلع ما ستيني سي كومبليكينا او كونترير سي تري سامبل فوالا الحاجه تم زواروش توالي ملي كرويا كاع إذا جالس ما تخدم هذاك الشيء تفرغ لا فيديو نينك إذا جات تولد دا شو تخدم دونك ستاني كارون سي سامبل الجهة هي كاع زعما دني ستون بيبليوتيك هذا كاع راه داوض لي زيليمون ينيك داوض لا ميوزيك ينيك داوض لي بتيت فيديو ينيك تبغي داك تخدم المونتاج نات موديفي داوض لي فوتو ينيك دونك إذا كاع راه تجمع الجهة هي كاع كاع سي دي زوتي ديف كاع لوجيسيال لاكي سير نخدم باغ اكزومبل كما بغيت تكتب التكست في لا فيديو ينك نا تخدم لي ترانزيسيون نا تخدم تموديفي هاد الحاجه نا تخدم لي زيفي نا ليسونسيال داكيا تفضل كل الحوايج حتى حوايج باش تخدم المونتاج ينك نقول داك السراكيا توالم لا باراكي كومبلي داكيا السراكيا واكي اسمها ناس التايم لاين سيتادير داكيا داكيا راه تخدم كلشي كشتيها لي فوتوني تساوي داك داكيا كيف لي فيديو لي زيماج لا موسيك ينيك داكيا راه تخدمت داكيا راه تكوبيات داكيا راه تخدمت كنيك عاجب دونك بلا العضيل ثورا باش تعرف داو داك الشيء لا موسيك ينيك نا لي فيديو ينيك نا لي فوتو ينيك تبغي تموديفيا هذاك تهضر داكيا امبورتي دي زيليمون ملتي ميديا بون لي دو فاصون امن كثورتك قاعدين حوايجا خمات بالدوسي داكيا لا ميوزيك لي فيديو كيف مع المونتاج تستيك لا كيف تخمم بالفيديو زعما تخدم داكيا تزغرد تاو الديريكتور اللوجيسيال ناق لوجيسيال ديريكت تخدم داكيا امبورتي بيرو تقلب الدوسي نينك فوالا تكوبي مره نستخدم اوفري فوالا نتا كيف تدير داك ثورا كيما غتبويض لي زيليمون ينك لي فيديو ينك لا ميوزيك لي فوتو رو لوجيسيال كشي غتخدم البلون ام كي تبغي تخدم لا فيديو نينك تزار ليماج انت تبغي تزوير انت تنقال انت تخدم ديك الماس الموسيقى كيعجبها تختار تستخدم ام كي تخدم باغ من كبير داك السما ستوبي باش يداز سهله تسهل بلانيفيا افون خدم مع شاك فيديو مع مع نيميرو 1 نيميرو 2 3 4 باش يسهل الحال ديريكت تبدا تكوماسي تجبد لا فيديو انك تمزوره تبغي تكوماسي التايم لاين ندير يدنا كندا كاع نخدم لي فيديونا زعما تكوبي تاكن كيعجب استبدل ذا الوقت حتى مقرات فوالا باغ اكزومبل نكثر تكوبي ثاني باسكو مقرات تكوبي كني عاجب زعما تكسر الصوت كاع بيسك نكون نخدم الموسيقى عاجبن بس نكس الهرج نياوكي نكون ندت نكوماسي ساكيا باش تكوبي ديريكت لا فيديو ادوها تكليكي في لا فيديو نيا تروح لها رواقيا ها واقيا معناه سي ديفيزيون ادوها تكليكي في اللاس كان اوب ديفيزيون لا فيديو ني تكسر تسوبريمي لا بارتي نو تبغي دارك نيا تحوايج تاعها تكليكي زر البوطون دروا سوبريمينا كلافي ديريكت بوطون سوبريمي تروح هذاك كذا شويه نمشي تقول لا فيديونا فوالا كيف هذا انا تحبسها داكيا هذا نوع تكوبيا
توجور البوطونير بوطون سوبريمير حتى كيتقيم تقليد 2 سكوند جوست ندير تبغيغا كيما كان. فوالا انت بغا تكسر الصوت نيا الحسني مرة البرويني استكساك الصوت بيس نكسمونتي على فيديو الموسيقى يعجبن. هاكا ظهر لقي البوطون دروا سور لا سوري نستخدم كوبي لوديو اوب يروح على الصوت. فوالا يروح على الصوت صافي هذيك كوبي تاكني يعجب كسغاس البرويه تشوف غاسخما بغا اسفدلا الوقت لا فيديو كاع ترى تمقرات ترى تزايد سموث زاكني تفاضك لي سينماتيك وكيش باش تروح العقل لكن ناس تروح هكايا لي زيليمون يدي في كان لوجيسيال باش نخدم يسن نخدم افي فيزيوال ظهر داكي لا فيتاس دو كليب دونك نفضل لا فيتاس لا فيديو ياكا تتزور تسفلاس بعد ظهر داكي سور لا دروات الضغط هاد لا فيديو تاع 2 سكوند نكون غتنار 5 سكوند اوكي طلت راه مكي دفا ماشي دار حس العقل تشبع سينيماتيك دونك تري بيان. فوالا دونك لا بروميير كاع الفوكيت اس نخدم من لا دوزيام فيديو لا ميم شوز تدناوي اردا تنكوبي هاكني عاجب اس نكس البرويه هاد تنكوبيا نكس لا بارتي اون نبغى راكنيا نكون صافا اردا تنديفيزي نكس لا بارتي نبغى راكن نكس البروينيا كليك دروا كوبي لوديو هاد تكتفو داكني غير عاجب كنوحد عني غاس نخمم الوقت ني غاس تنسالي باش تدفع سموث تدفع تدوس العقل امت مزوارو ثنيا غاد نجبد كليب فيتاس كاس نخمسو فلاس ناقص نبدل الوقت حيت هاك 2 سكوند غتنار 5 سكوند كل ما تحاول راس لي سكوند تدوس العقل تزيد نزوغار تنسنطض الدوزيام فيديو نيا هذاك تاع مكي راه دفا. فوالا دونك قلعت ثورا نخدم سنات لي فيديو نكوبي ثت نخدم نانيست الوقت باش تفوت العقل داشو كي قاصد نخدم غير لا فيديو كاع باش تشبح باش تروزار شغل اسمها ثوالك لا فيديو شغل باش تفيق ضارع لات لي ترانزيسيون كاع سبيسيالمون تخدمو غير لا فيديو باش ترز تاع الماس باغ اكزومبل الا الفوندو كاع الا الفوندو نوار لا طاطاس كشي على حسب الكويني كتنضيني كعجب عام كتحب هاد الخماوه كاع فوندو كاع شغل اسمها تروح لا فيديو تفيق ضراو. فوالا دونك فوالا حتى كنخدم 2 فيديو كاع كون ويا اتكمل ما كل فيديو نونا تكوبي ما كني وانا عجب امت مزوار فيك تسنات كاع تختار لا ترانزيسيون اي وانا عجبن امتى كي نخدم غير لي فيديو اسمر تفاكم تروح ما تخمم الموسيقى بون باش نطويله راه كذا تفك هاد الكوبا لي فيديو كي تكوبا مره امت مزوار فيك تسنات كاع ومن بعد تقولها او نتسكنا مكان نخدم في الموسيقى. فوالا يم دوكال هذيك كوبا لي فيديو نيا اكنيس نخدم لا بريمير لا دوزيام نيا نخدم لا ترانزيسيون غير شاك لا فيديو باش تفاض شفاح هذا شو مازال الا قاس نخدم الموسيقى غير عاجب انا على لا بيبليوتيك نزل هاتاك الموسيقى اللي نبات لا بريمير فوا تقدر فضت تصرصت ذاك الموسيقى كيف اما لا فيديو نزمات نكوبي كني غير عاجب نسالي الصوت نقص الصوت ثورا كنا نكوبي لا فيديو كاع باش نخدم لا قد فا لي فيديونا نروح نكليكي هنا نروح ديفيزيني توجور نكليكي فلاس نروح للجهه نون باركني نكوبيها ساكي زعما تجبد هانيا هكا دفا نشط لا فيديونا تاع 50 سكوند ميم با 1 مينوت ثورا نروح نولي باش كاسك سا دون. فوالا نمشي دفا نبان الفيديو
دونك سي سامبل ام دوكال افورس دو تبراتيكيم تديكوفريم الحوايج وتخدم لي فيديو لكن وانا عاجبك ولكن تيماجيني راك تخدم فوالا ام دوكال نخدم لا فيديو ناكني غاعجب نخمس الموسيقى غاعجب فريق مد نكتب لا فيديو سي تري سامبل دروح هضر داكيا انوتاسيون تو كليك تختار الكتابة هكذا كيعجب ليسونسيال نكون الحاجة سامبل هاد الزهر دار داكيا فوالا تكتب نامبورت كوا وين تبغي نكتب هكا بيلي تكتب هكا كيعجب بعد تسمور هكا كيعجب داكيا تختار لا كولور كيعجب فوالا يمدوكال اسمع تفك لا فيديو هناك باش تونجستريت تهضر داكيا بارطاج فيشي لوكال تختار الفورما تخمض HD فوالا HD سويفون تخمض التيتر نخدم تيست تختار قلت نخدم بوست البيرو لومبلاسمون تيرميني تيليشارجي لا فيديو هنا مي فوكا تيليشارجي فوالا يمدوكال كاسكو سا دون هكا يمدو كان لحق درت كاع لا فيديو جيسبر كو تعجبوان جيسبر كو تستفيدين سي الكانو بلي با ماتر ان جام بارطاجيت لا فيديو ديما كان نون اكنا تستفيدين دار الثانيه تشتاد كومونتير انت تشوف ما تواليم داغن لي فيديو ارزاف في لمان ارثوفاث